لكن نحن نضرب. ايران تحترق، ايران تحترق. واش راح نقول لكم؟ ايران خانوها اولادها. هذا ال message باش نجوزوه للسلطه، للجزائريين اللي عيطوا لهم خونه، الخاين الدار. اليوم الايران اذا وجدت روحها في هذا الوضعية لانها اولادها خانوها. باش تقدر انت تقتل واحد رئيس دولة عظيمة والعظمة لله عز وجل كما الايران، في عقر داره كاين الخونة يخدموا مع الموساد ومع la CIA، فهمتوا؟ لذلك احنا نحذر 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 كل الجزائريين اللي جايين من الامارات، اقول من الامارات، من دويلة الامارات، هذوك normalement تديروهم في اوتيل 5 étoiles، راكم تفهموا؟ تحية الكاسكيطه والدولة العميقه. في l'hôtel 5 étoiles وتكرموهم ها وتخلوهم يعقبوا ايامات ونفضوهم كما تنفضوا شكاره، فهمتوا؟ parce que هذوك راهم خونه، هذوك راهم بعثتهم اسرائيل باش يتجسوا على الجزائر. وحنا الى قدر الله تضربنا رانا نتضربوا بولادنا. لذلك هذوك الكلاب الخونة اللي راهم يحاولوا يدخلوا للجزائر، انا المفروض كان جات عندي ذره من حكم، اقسم بالله غير تموتوا ثم. ماشي كنتوا تقولوا اذا ناضت الحرب بين الجزائر والامارات سادافع عن الامارات، وانا الامارات عطاتني، وانا ومن بعد تخرجي لي تمسخري بالناس. اني مش راح نقول كلام ماشي مليح parce que اني صايمه، الصيام يبقى حتى كما يقول لك رمضان، باش ما نغلطش. الصيام ماشي الاكل والشرب، الصيام هو الصيام الروحي، وانسان ي maîtriser روحه. كنتي تقولي باللي الامارات ومن الامارات والجزائر ومن الجزائر، لا هي كلبه بنت الكلب جاية دركا، ها جاية كلبه بنت الكلب جاية تحلي تدخلوا للجزائر. فيكمش لامان، كلب بن الكلبة بن الكلب ما يدخل لنا لبلادنا. اللي جاي من دولة الامارات ما عندناش مشكل لا مع القطر ولا مع السعودية ولا. ونزيد ناكد لكم انا ضد ضرب، انا moi je voulais que l'Iran concentre toute sa force vers l'entité sioniste, vers les territoires occupés. Il faut les raser, il faut les karchérer. Ces gens-là, il faut les raser. Tous ceux qui sont pour la guerre contre nous, les musulmans, et contre les Palestiniens et ceux qui ont tué nos frères, ils ont génocidé Gaza. أنا مع أن إيران أن تركز قوتها الكاملة ضد الكيان الصهيوني ولازم يمسحوه. هذو اللي داروا إبادة إلى الشعب الفلسطيني، الموت لكم، والله لا ينحي عليكم. أنا نفرح كي نشوف صهيوني مات. Je me réjouis quand il y a un sioniste. Je me réjouis ce qui se passe dans les territoires occupés, chez l'entité sioniste. Je suis heureuse quand je vois comme ils sont comme des rats, ces sionistes. Et surtout les sionistes français. Sachez bien que la France, elle est gérée par les sionistes, qu'on le veuille ou pas. La classe politique, 70% de la classe politique, c'est des sionistes. الدولة الفرنسية، من الذي يقود الدولة الفرنسية؟ هو الكيان الصهيوني. وأنا أفرح وأبتهج حينما أرى الصهاينة يقتلون كالفئران، لأن الإيران elle riposte, comme il a dit le président Macron. الإيران ترد، الإيران تتصدى إلى هجمة تاع بني الصهيون وأمريكا. نعلكم الله إلى يوم الدين يا بني الصهيون ويا ترامب، حاشا المواطنين الأمريكيين، نحن نتكلم على فئة. ودرك يجي يقول لك باللي حقا قال لك باللي ترامب قال لهم باللي خلاص la guerre. واش خلاص la guerre؟ حبطوا لك السروال، non. Autre chose, c'était quoi aussi que j'allais montrer, je pense? ايه، راح نترحم تعازينا الخالصة déjà. Bon، تحياتنا الى الفريق الوطني، عندنا مقابلتين، دوك نبدل البرنامج برك. تحية للفريق الوطني، عندنا برنامج، عندنا مباراتين contre Guatemala et contre l'Uruguay ان شاء الله في الطليان. نترحم على اللي حصل لي الشرف اني تعرفت عليه، هو الحكم تاعنا الدولي حنصر، ربي يرحمه. تلاقيته في 2021 في non في 2022 في Coupe du monde في القطر. ونترحم على حماة الوطن، نترحم على اولادنا هادو شهداء الوطن، وزادوا ماتوا زوج سما ربعة. شفت قائد النائب الوزير الدفاع راح تفقد الجثمان تاع الجنود تاعنا اللي ماتوا، نظن ملازم ولا، المهم ربي يرحمهم في ذاتية مهامهم ويعتبرونا شهداء. لذلك ما احنا الجزائر، ردوا بالكم يا خوتي، انا نجيكم في ال live الجاي ان شاء الله فيما يخص خاصة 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 الخونة، ولازم يحلوا لنا ورشات. المهم نتلاقاو غدوه ان شاء الله. Donc نهضر على الانتخابات، راح نهضر زوج كلمات بالجزائريه. خاوتي اللي عندهم double nationalité كيما انا، ماذا بكم يرحم والديكم على وجه ربي روحوا تفوتيو. نهضر معكم بالجزائريه، اللي عنده nationalité française يروح يفوتي. راه اليمين المتطرف راح يدي الانتخابات تاع البلديه، والبلديات مهمة جدا. الانتخابات البلديات تاع البلديات الموجودة هنايا في فرنسا مهمة مهمة جدا، لان كل واحد عنده علاقة متينة مع البلدية تاعو. البلدية تاعك هي اللي تخدم لك الحومه تاعك ولا البلدية تاعك ولا les quartiers تاعك ولا. ماذا بكم الناس الجزائريين يروحوا يفوتيو. نهضر على الجالية الجزائريه، الاخرين انا ما عندي ما نقول. انا ماذا بيا نقولها en français، mais انا ندير نداء، j'appelle tous les DZ، ceux qui ont la possibilité d'aller voter، on est 6 millions franco-algériens، d'aller voter، mais surtout اي خاوتي فوتيو. حبسوا، كمل بالعرب، باللهجة الجزائريه. فوتيو على LFI، LFI تاع ميلونشون. هذاك هو ال parti الوحيد اللي يحق لنا احنا الجزائريين اننا نقدروا ندافعوا على بلادنا وندافعوا على المواطن الجزائري اللي هنا في فرنسا ولا على ال franco-algérien ولا على حقوقنا. هذا هو المنبر الوحيد اللي يستطيع يعبر فيه البرلماني بغرفتيه، مجلس الشعب الوطني ومجلس الامه، عن الجزائر وعن الاختيارات وعن احترام الجزائر وعن احترام السيادة الوطنية وعن القناعة التامة ان الجزائر بلد قارة ما شاء الله وعندنا السيادة تاعنا، واحد ما يدخل فينا. Votez LFI ميلونشون. روحوا تفوتيو نهار الحد le 15 مارس، votez LFI. Chaque maire، chaque candidat عنده ال parti تاعو، قراو مليح. LFI، LFI، خطونا من les écologistes. هذاك تاع les écologistes قرب ليون عفيل على سفيل. المهم، je vais le dire en français، j'appelle à toute la communauté étrangère، enfin les étrangers، les Français d'origine étrangère qui ont la double nationalité، d'aller voter pour faire barrage، d'aller voter pour les municipalités le 15 mars، le dimanche، pour faire barrage à l'extrême droite. Je dis bien à l'extrême droite. Et moi, j'aimerais bien qu'on vote Mélenchon، le LFI، la France Insoumise. D'accord؟ Donc, je fais appel, en général, à tous les Français d'origine étrangère, et en particulier aux DZ، à des Algériens qui sont franco-algériens، qui ont double nationalité comme moi، qu'on aille voter le 15 mars pour les municipales en votant sur le parti LFI، la France Insoumise de Mélenchon، pour faire barrage à ces anti-algériens. Et demain, je ferai un live spécialement ce que Bardella a dit sur l'Algérie، ce bâtard qui a confondu la guerre de l'Iran، qui veut exporter ça en Algérie. Sur ce، merci beaucoup de votre écoute. بارك الله فيكم. تحية الشعب الجزائري من 0169، تحية الجيش الوطني الشعبي بأسلاكه الثلاث، جو بر بحر، تحية الدرك الوطني، تحية إلى الشرطة بأسلاكها الستة، BRI، OP، SPS، GOSP، police scientifique، شرطة كاملة. تحية إلى الجمارك، تحية إلى الحماية المدنية، تحية إلى حراس السجون، تحية إلى حراس الغابات، تحية إلى ال DRS، الشوكرة تاع الخونة، الشوكرة تاع الخونة، خاصة شوقي بن قعرة، شوقي بن زهرة، le bâtard، le lanceur d'alerte comme on l'appelle ici، mais ce n'est qu'un collabo، voilà. Et المجد والخلود لشهدائنا الأبرار وتحيا الجزائر.